السلام عليكم اخوان، كي دايرين بخير؟ عواشركم مباركه باش ما تمنيتو ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله يدخل عليكم هاد رمضان بالصحه والسلامه. بون الاخوان، عندي واحد السؤال نسولكم. آه، اكثريه صحاب ديال لا ماشين سي ان سي تيبقى لهم هاد الشيت هذا، هاد الشيت ديال مثلا كونتر بلاكي، عود، بزاف د الحوايج، فوركس. سا ديبون على الانسان شنو تيخدم. بون هاد الشياطه هادي مثلا ديال الكونتر بلاكي وهذا والعود مثلا، حتى النجاره، فهمتيني. ليسونسيال كاع داكشي اللي تيشيط ليكم. المهم اللي كان تيلوحو راه داك حاجه اخرى، اللي كان تيبقى عنده حاجه اخرى. بغيتكم يعني تقولوا لي اقتراحات ديالكم، شنو يمكن لينا نصاوبوا به، مثلا شي حاجه اللي نستافدوا منها. كيفاش اننا نستافدوا من هاد لو شوت هذا. انا راه تنجمع، راه النجاره تنجمعها، كاينه هذيك، كاين هادي غبره بودر تنجمعها. ليسونسيال بحال هكا، هاد البودر هادي انا ما تنلوحهاش، تنجمعها لان عندي بها الغرض. وغنشارك معكم شنو انا يمكن ليا ندير بها بهاد لي شيت هادو اللي تيشيطوا ليا. فهمتي، اي حاجه تتشيط ليا تنخبيها. ما شي الطريفات الصغيورين هادو تنخبيهم. ما حتى حاجه ما تنلوحها. فهمتيني. وعندي شي طروفه يعني شايطين مثلا تشيطي، مثلا هاد الكونتر بلاكي هذا، مثلا هاد الفوركس هذا هو شايط تيشيط عندي، تنخبيه. فهمتي، كونتر بلاكي ما تشيط عندي شي حاجه تنخبيها. ليسونسيال انا دابا بغيت الاقتراحات ديالكم، شنو يمكن لينا نديرو بهاد لو شيت هذا. وان شاء الله الرحمن الرحيم انا غادي نوريكم، نتوما قولوا لي الاقتراحات ديالكم ونشوفوا، ما ربنا تكون شي فكره اللي انا ما عارفهاش. المهم انا غنقول لكم الافكار ديالي من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.